قرب عيد الأضحى وبدأ موسم الأضاحي. قبل كل شيء، الأضحية لابد أن تكون متوافقة مع الشروط الشرعية وسليمة من العيوب، فما تصير عرجاء، عوراء، مريضة أو هزيلة. وأيضاً لابد أنها تكون في سن معين، وتقدر تعرف سنها من أسنانها، هل هي جذع، ثني، رباع، سديس أو جامع. الأضحية تقدر تعرف أنها سليمة بالنظر. إذا كان الحيوان خامل، ما يتحرك، ما يأكل، وشهيته مسدودة، فهذا يدل على أنه يعاني من مشاكل صحية. وإذا كان لون صوفه شاحب وعيونه مصفرة أو محمرة ورأسه متدلي للأسفل، فهذه دلالة ثانية على مرضه. وممكن أيضاً تفحص الأضحية باليد، وذلك بأنك تلمس تحت رقبتها، مقدمة الصدر، ظهرها أو ذيلها، لتتأكد من عدم وجود أي جروح، دمامل، خراريج أو تورمات. وأيضاً احذر أن البائع يغشك. بعض الباعة يضرب الأضحية المريضة لتبدو أنها نشيطة، ولكن هي في حقيقتها غير ذلك. وبعضهم يرفع الأضحية من الأمام ليعطي انطباعاً خادعاً بأنها سمينة. وبعضهم ممكن يبدل الأضحية بعد شرائها بأضحية أقل ثمناً أو مريضة. باختصار، خليك ذكي عند الشراء. يفضل أن يكون الذبح في المسالخ المخصصة والمرخصة. ليش؟ لتضمن سلامة الذبيحة بأنه يكشف عليها طبيب بيطري قبل وبعد عملية الذبح، وأنها تذبح من خلال جزارين متخصصين، وأن البيئة تكون مناسبة، والأهم أنه يتم التخلص من مخلفاتها بطريقة صحية. لكن إذا بغيت تذبح في البيت، هذه بعض النصائح اللي راح أكيد تفيدك. لا تطعم الأضحية قبل الذبح ب 12 ساعة، وشربها الماء بكثرة لتقلل الفضلات في أمعائها. استخدم سكين حادة، ووجه الذبيحة ناحية القبلة، وسم بالله، وتأكد من قطع القصبة الهوائية والأوداج والمريء ليخرج الدم بسرعة وتريح الذبيحة. وانتبه من قطع أمعاء وكرش الذبيحة حتى ما تخرج الفضلات ويتلوث اللحم. بعد سلخ الذبيحة، اغسلها بماء نظيف صالح للشرب حتى تزيل أي فضلات عالقة. وبعد تقطيعها، احفظها في عبوات وأكياس بلاستيكية حتى تحميها من الغبار والتلوث. هذه نصائح بسيطة لشراء الأضحية وذبحها، وفي موقعنا زيادة. حطها في البال واستمتع بعيدك. هيئة الغذاء والدواء، بالأهم نهتم.